عليكم. الفيديو ديال اليوم فيديو اللي سبيسيال بشكل اللي كبير. علاش؟ حيت راكم ولفت لكم دابا ديما كنحاول نجيب اغرب حوايج، اغلى، ارخص. فاليوم كاينه حاجه اخرى بحال هكا كيف ما لاحظتوا في العنوان. فهاد التلفاز اللي كتشوفوا دابا هو اغلى تلفاز غادي نجربه انا شخصيا، واللي نقدر نقول لكم من دابا على حسب التجربه اللي جربت فراه يستاهل 100% وكثر كاع الثمن ديالو، حيت الخصائص اللي فيه راه شي حاجه اللي ما غاديش تقدروا تطيقوها. واول نقطه هو بالنسبه للذكاء اللي فيه. ولفنا على الذكاء الاصطناعي كيكون في التليفون في التلفاز حتى هو، فهذا راه ما فيهش غير الذكاء الاصطناعي، فيه الذكاء الاصطناعي وفيه واحد الانتيليجنس اللي سماتها سوني الانتيليجنس كونيتيف. غتقولوا شنو هي هاد كونيتيف؟ غادي ارتاحوا غادي نشرح لكم كلشي في هذا الفيديو، شي حاجه اللي بسيطه واللي ما غاديش تقدروا تثيقوها، حيت هاد التلفاز هو اول تلفاز في المغرب غيدخل بهاد الانتيليجنس. هاد الخصائص اللي غندوي لكم عليهم هو تلفاز لي اوليد وسميتو سوني A80 جي من لاغام برافيا اكس ار، واللي كيقول سوني فراه غنجربوا فيها حتى البي 5 وغنوريكم لا كاليتي ديال الجرافيزم كيفاش دايره. ما غنطولوش دابا، غناتاكيو بالانبوكسينغ. شوفوا البواطه الوحش فاش جاتني هاد التلفاز. من مورا الانبوكسينغ قبل ما ندوي لكم على التكنولوجي اللي فيه غندوي لكم كيف ديما على الديزاين ديالو. اول حاجه عندكم كيف ما كتلاحظوا ستيل لي بريميوم. هادشي لاحظتوا غير من السيبورات بعدا الاولين اللي ركبتهم فيه باش نقدر نحط التلفاز في الطابله، فدي سيبور كاليتي اللي طالعه، واللي زوين فيه هو شادين، يعني راه ما كيتحركش التلفاز مقارنه مع بزاف ديال مثلا لي تيلي اللي كاينين في السوق. السيبور كيكون مهم بزاف باش بالاخص الا كان التلفاز بحال هذا اللي رقيق غتخافوا عليه، دونك غتبغيو يكون شاد في البلاصه ديالو. وهاد كيجيو بعاد على بعضياتهم باش الا بغيتو مثلا تحطوا شي با في الوسط غتقدروا ديروها. واحد النقطه اللي اثارت الانتباه ديالي هو الديزاين اللي دايرين في اللور ديال التلفاز في البلاصه ديال لي بور والبلاصه فين كاين الماتيريال يعني الهاردوير، واحد ديزاينات مربعات اللي مخدومين بحال ديزاين ديال ستيل ابستري، عطي واحد الشكل اللي صراحه اونيك ما مولفينش كنشوفوه في السوق. هاد بالنسبه لي بور، اي بور غتحتاجوه في التلفاز ديالكم كاين في هاد سوني برافيا اكس ار A80 جي. باش غنخلي لكم السميه ديالها في بالكم. المهم لي بور كاملين كاينين، بالاخص اللي كنبغيو دابا بزاف وهو اللي كيدعموا ال 4K 120 اف بي اس. غنرجعوا لهادشي. وهاد واحد الحاجه اللي اي واحد غيجي عندكم للدار غيشوفها غادي يقول راه شي حاجه اللي بزاف، هو الرق ديال الشاشه. رقيقه بزاف كيف ما كتلاحظوا، وهي الشاشه اللي اوليد ماشي ال سي دي. وشنو هي الحاجه اللي ما نقدرش انا نتيقها انا نقولها لكم دابا؟ لابد من مورا هضرتي ديروا بوز وجاوبوني باش نعرف واش غتقدروا تطيحوا فيها. فين كتوقعوا كاينين لي باف ديال الصوت في هاد التلفاز؟ قولوا لي مولفين كيكونوا في الجناب في التحت هكا. قولوا لي دابا الراي ديالكم، ديروا بوز كتبوا في الكومونتير باش نشوف واش غطيحوا فيها، وديك الساعه دابا ديروا بلاي. انا غنقول لكم لي باف اللي كاينين فيها راه ما تسيقش هذاك الرق اللي وريتكم ديال الشاشه. لي باف كاينين من مورا الشاشه، يعني في هذيك البلاصه الرقيقه تحت من هذا الشيء اللي كتشوفوا دابا مورا زعما كاين البلاصه ديال لي باف، يعني الصوت خارج لكم من الشاشه اللي كتشوفوا. هي صراحه شي حاجه اللي ما تسيقتهاش. انا مشيت حطيت ودني على ليكرون بحال هكا باش نقدر نسمع، ومين شفتو خارج بصح من ديك البلاصه راه شي حاجه اللي بزاف، يعني من ناحيه ديال التكنولوجي برافو سوني. دابا جات الوقيته غندوي لكم بالزربه على التكنولوجي اللي خاصكم تعرفوا، يعني الناس اللي غياخذوا هذه ولا اللي كيفكروا ياخذوا شي تلفاز غندوي لكم على اهم حوايج غادي يكونوا عندكم. اول نقطه كيف ما قلت لكم هو الذكاء اللي تبدل. شنو البروسيسور اللي داروا فيه؟ هو بروسيسور كونيتيف اكس ار، وبالسميه ديال لاغام اكس ار برافيا. هذا الذكاء اللي فيه شنو هو؟ ولفنا على الذكاء الاصطناعي. هذا الذكاء كونيتيف فيه الذكاء الاصطناعي، يعني الذكاء الاصطناعي منين كنكونوا كنستعملوا شي حاجه كنولفوها في نفس يعني في التلفاز ولا في التليفون كيبدا يولف لينا على شنو مولفين كنديروا. هذا كيولف على العادات ديال الانسان عامه، يعني الانسان فين مولف كيشوف كيفاش كيبغي الصوت يوصلو بحال في الحقيقه، يعني بحال ملي كنكونوا في الحقيقه بلا تلفاز بلا والو، داكشي اللي كيبغي الانسان كيحاول لينا هذا البروسيسور يادابتي ويعطيه لينا في التلفاز. مثلا كنشوفوا في شي سين مثلا ديال شي واحد نقولوا معلق باغي يطلع في شي جبل، ولكن موراه الجبل موراه الشجر موراه بزاف ديال الحوايج، فاحنا كنبغيو نشوفوا هذيك اليد. دابا ديك الساعات هو مثلا غيشد في شي بلاصه عارف هو كيولف على شنو كيبغي الانسان وفين كيتكونسونطر، فكي ادابتي لينا لي ديتاي لي كولور الروفلي
لومبر حتى هو داكشي كامل كيادابتي على ديك البلاصه اللي الانسان غادي يشوف فيها باش يعطيك اكسبيريونس بحال في الحقيقه ملي غتشوف داكشي اون فاس معاك. دونك هذا المثال اللي عطيتكم باش تفهموا شنو هو الذكاء يعني لانتيليجونس كونيتيف، وهذا كيف ما قلت لكم هو اول تلفاز في المغرب اللي غيدخل بهذا الفيتشرز ولا بهذه الخاصيه. وهذه كيف ما قلت لكم في الاول هذا راه تلفاز اوليد، يعني ما عندكمش ال سي دي اوليد، كل بيكسل كتشعل بوحدها. كانت شي حاجه نوار فالبيكسل كيكون طافي باش كيعطيكم النوار اللي حقيقي، وداكشي اللي كيكون شاعل بلي كولور كيكون ناصح وكيعطي لمعان اكثر. هادشي بزاف ديال التكنولوجي بحال مثلا اللي دايره السوني الاكس ار اوليد كونتراست اللي كيقاد لنا الاضاءه باش يوصل دي بيك ولا دي نيفو اللي يكونوا طالعين في الروفلي وحتى في النوار من ناحيه يعني ديال الخيال ولا ديال لي زومبر. وملي كيكون هادشي توب فراه حتى الالوان كيعطيونا ديك الساعات لون وشكل بحال ديال الحقيقه. هاد كاين اكس ار موشن كلاريتي، هذا كيتحكم لينا في لي موفمون، يعني داكشي اللي كيتحرك باش ينقص داك الفلو، يعني ملي كتكون شي حاجه كتزرب هذاك الفلو كينقص والاضاءه كتزاد. اللي من موراها كيكون عندكم فيديو ولا جرافيزم اللي سموت واخا يكون داكشي غادي كيزرب بهاد لا تكنولوجي اللي دارت لينا سوني. هاد كاينه الاكس ار 4 كا اب سكيلينغ، هذا شنو هو تلفاز يقدر يكونفيرتي، يعني عندكم مثلا شي سين ولا شي فيديو ب 2 كا مثلا يقدر هو يكونفيرتيها الكاليتي اللي قريبه ل 4 كا باش يكون داكشي عندكم بنيفو خيالي من ناحيه ديال الجرافيزم. ودوينا على الصوت اللي خارج من ليكرون، فالتكنولوجي اللي فيه لها بزاف بحال الاكوستيك سيرفاس اوديو بلس اللي كتعطينا كاليتي اللي خطيره، وبما ان البوزيسيونمون يعني لي باف محطوطين في بلاصه ممتازه فكيكون الصوت داير بك يعني سوراوند، يقولوا افي ديال السينما كيكون عندكم في البيت ولا في الصاله ديالكم. وهاد زيد كيدعموا دولبي اتموس، يعني راكم عارفين دولبي اتموس ديما كنجبدها لكم في بزاف ديال لي فيديو. زايد عاوتاني كيدعموا دولبي، بما ان جبدنا دولبي فكاين حتى دولبي فيزيون اتش دي ار، هذا كومباتيبل داكشي كامل اللي مولفين دابا كنشوف فيه بحال المهم لي جو بعدا الجيمنج لي فيديو نتفليكس لي زابليكاسيون. نتفليكس واحد الحاجه داروها سوني واعره، هو داروا بارتناريا معاهم، دونك داروا معاهم واحد المود اللي سماوه المود كاليبري. هذا المود ببساطه كيعطيكم لي ريغلاج ديال الاستوديو اللي كاينين يعني باش تصاوبوا الافلام كيعطيهم لكم في التلفاز ديالكم سوني. وهذه بارتناريا اللي داروها معاهم، بما ان نتفليكس وين كتستعملها بشكل كبير فهذه حاجه واعره الناس اللي عزيز عليهم افلام. بما ان جبدنا لي سبيكس ولي ريغلاج والكاليتي ستوديو فراه كاين واحد لوبسيون اخرى اللي سماتها سوني الكالمان ريدي، هذه كتحكم في لي طالوناج ولا في الالوان، يعني كيفاش كيخرجوا الالوان بدي ريغلاج اللي يعني بروفيسيونيل ومدقين مقارنه مع دي ريغلاج اللي كيكونوا عاديين وستاندار في الشاشه ديالك. ولي جو بما انها سوني فراه جربت فيها انا السوني البي اس 5 كاليتي اللي صراحه خطيره. عندكم ال 4 كا 120 اف بي اس بلي بور اللي وريتكم اللور اللي كومباتيبل اتش دي ام اي 2.1، يعني عندكم رابيديتي اللي واعره، طو ديال الرافريشيسمون الفاريابل حتى هو عندكم، المود فيبل لاتونس يعني عندكم استجابه اللي سريعه ملي كتكونوا خدامين يعني ليماج تخرج لكم في ليكرون بهذيك السرعه. ففي لي جو كتكون هذه النقطه مهمه بزاف باش ليماج تكون دغيا كومباتيبل مع شنو مع لي زاكسيون اللي كنديروا في المانيطه ديالنا. هاد لا فريكونس ديال ليماج طالعه، يعني من ناحيه ديال الجيمنج غادي تكونوا مرتاحين في الشاشه ديالكم. لي زوبسيون اخرين من ناحيه ديال الانترفاس عندكم الجوجل تي في، يعني بحال عندكم يعني لي زابليكاسيون ديال البلاي ستور عندكم في الشاشه ديالكم بزاف، من ناحيه ديال يعني ديال الافلام ديال لي ريزو سوسيو لي جو حتى هما لاحظتم كيف ما كتشوفوا طالعين. كتقدروا تحكموا في التلفاز ولا تافيشوا داكشي اللي في التليفون في الهاتف ديالكم بالابل اير بلاي 2 اللي كاين مثلا في التليفونات ديال ابل، ولا الهوم كيت بالنسبه للناس اللي عندهم دي اندرويد. لاسيستون جوجل حتى هو كاين، يعني كتقدروا تدويو بلا ريشيرش فوكال، يعني غير بالهضره تقول لي شعل لي شي ابليكاسيون، الطقس اللي كاين شنو هو، فداك الشيء كامل كتحكموا فيه غير بالتيليكوموند. واللي كيف ما لاحظتوا الشكل ديالها زوين وحتى الشده ديالها فيها واحد ليفي مات اللور كيعطيكم واحد المسكه اللي واعره، ولي راكورسي فيها واعرين. يعني داكشي لا تبغيو يوتيوب نتفليكس كاين الراكورسي ديالو كيدخلكم نيشان، يعني عندكم باك لي كومبلي في هذا التلفزيون الجديد اللي غتخرجوا لنا سوني في المغرب. بغيت نزيد نطول عليكم في لي ديتاي حيت لا ميتقال على هذا التلفاز. المهم هادو هما النقاط الاساسيه. قول لي نتوما شنو الراي ديالكم عليه، شكون اللي عنده تلفاز سوني ولا منتوج سوني في الدار يقولها لي في لي كومونتير. وكيف ما لاحظتوا هذا الثمن ديالو هو 29999 يعني 30000 درهم، ولا فيرسيون هذه هي 65 بوص. كنتمنى هذا الفيديو يعجبكم يكون فادكم، بارطاجيوه مع صحابكم، الناس العائله ديالكم، الناس اللي باغيين يقلبوا على تلفاز في السوق.
فهذه اوبسيون اللي واعره. ونتلاقاو ان شاء الله فيديوهات جايين قريبا، ما تنساوش ديروا الجيم. شكرا على التتبع ديالكم، السلام عليكم.